السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you مولانا كمباوند مالي جون إن فيترو إن فيزيت أوف جنة، جزاكم الله كل خير. اليوم تنطبخ قدر من الطعام وحيتم توزيعه على النازحين في خانون جنوب القطاع. يردد كيف نحياها ونحييها وتستمر بنا الحياة بكل ما فيها، وكأنها درس يردد كيف نحياها ونحييها. الناس للناس ولا منا من استغنى، كل مهم دورنا فرد مستثنى. لا شيء صعب إن تكاتفنا وغررنا، يا سعدنا بحصادنا إن نحن أحسننا، إن نحن أحسننا، إن نحن أحسننا.